السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه مشروب صحي 100% مقوي وضد السعال وضد الكحه وضد البرد اللي تيكون في الصدر وحمايه لهذا الفيروس اللي كاين، حمايه ماشي العلاج. عندي فيه هنايا اسكنجبير طاري انتم تشوفوا، وعندنا الحامض. هاد جوج المكونات. وعندنا عندي هنا كاس ديال سنيده، واللي عنده العسل الحر يدير العسل الحر ولا يدير العسل عادي، هذا في الاختيار كل واحد اش غادي يدير. وعندي هنايا الماء تقريبا للسيترو ديال الماء. ودابا غادي ندوزو للطريقه ان شاء الله. غادي نديرو في الكاسرونه هاد الكاس ديال سنيده، وغندير عليه السيترو ديال الماء، وغادي نردو باش يطيب، وغادي ندوزو للشكنجبير باش نحكوه. ودابا ندوزو للشكنجبير ديالي نقيه. هاني درتو في الفريغو، والاحسن ديروه في الفريغو الا عندكم كثره، ما تيخسرش وتيبقى طري. سبحان الله العظيم الا غادي تقشر والا خرج من الفريغو تيجي ساهل. نحك بعدا هادي ونشوف شحال غادي يخصنا. حكيتو المقدار ديال 2 معالق كبار ديال شكنجبير. ودابا نعصر نص حامضه، غنعصر نص حامضه، غنزيد هاد 4 ديال حامضه كامله، تحيدوا منها العظم راه تيكون مار. ودابا غنديروا على هذاك الماء اللي درت. ودابا نديرو ملي طاب الماء. نتوما راه درت هذيك سنيده، نخليه غليه وحده ونطفي، غليه وحده ونطفي. ودابا ملي غلا غادي نطفي عليه، غليه وحده ونطفيو عليه ونخليوه يبرد ونتلاقاو ان شاء الله. هكذا تيكون المشروب ديالي راه طلق. دابا نصفيو بسم الله. هذا المشروب راه تيتشرب سخون ومضاد للفيروسات، لهاد الفيروسات اللي ولاو دابا اللي راه خالعيننا كاملين، وصحي 100%. وديروه ما غاديش تنمو فيه، راه مضاد للفيروسات والطفيليات، تيدير المناعه، تيقوي المناعه، والله يجيب الشفاء للجميع.